السلام عليكم. شركة ريش فوردي للمعلومات كتقدم لكم واحد البرنامج جديد سميتو جيني لوكاسيون. هذا البرنامج خاص بتدبير وكالة كراء السيارات. دونك في الفيديو اللي سبق شفنا كيفاش كتانطال لابليكاسيون، وفي هذا الفيديو هذا غنشوفو كيفاش كتخدم لابليكاسيون. دونك من بعد ما كنفتحو لابليكاسيون كتعطينا هاد الفورم هادي ديال الفورم ديال الاوثنتيفيكاسيون. دونك المود باس لوغين والمود باس باغ ديفو هو ادمين. يمكننا نغيروه من بعد، كنديرو اوكي. دونك هذا هو الطابلو دبور ديال لابليكاسيون. اول حاجه كنلقاو الفوق لي فيكول ديسپونيبل، دونك لو نومبر ديال لي فيكول ديسپونيبل هما ديال لي فيكول اللي كاينين في البارك. هنا الفيكول لو نومبر فيكول لوي، دونك لي فيكول اللي مكريين. وهنا لي ريزيرفاسيون ابتداء من هذا النهار للمستقبل شحال من ريزيرفاسيون كاينين. هنا التوتال دو غوسيت ديال لاني اون كور والتوتال ديبونس ديال لاني اون كور. كنهبطو كنلقاو غراف ديال الغوسيت ديال لاني بريسيدونت و لاني اون كور. دونك كنلقاو شاك موا كتلقى لاني بريسيدونت و لاني اون كور. دونك كنشوف مثلا كوم اكزومبل كنحطو كيسو هنايا، كنشوفو مثلا عندنا 1200 درهم دخلناها في ديسمبر ديال العام فايت، وهاد العام دخلنا في ديسمبر هذا دخلنا تقريبا 600 درهم. هنا لي ديبونس يعني شحال خرجنا، شحال ديبونسينا. دونك هنا في لوكا ديال هاد الكراف هذا مثلا 30 درهم خرجناها في لو موا ديسمبر. هنا لي ريزيرفاسيون، الا كانت ريزيرفاسيون ديالها لاني اون كور لاني بريسيدونت، دونك كتشوف هنا شحال لو نومبر ديال لي ريزيرفاسيون. في هاد الجنب الاخر كنشوفوا لي زالير، كنلقاو لي زالير. دونك اول حاجه كنلقاو لي زالير ديال الروتور، يعني الطوموبيلات فوقاش خصهم يدخلوا. بالنسبه لهاد لوكا ديالنا حنا مثلا عندنا طوموبيل وحده اللي خارجه كيعطينا رونو كليو 4 ايماتريكولاسيون هذا. دونك الروتور عندها ترجع في اليوم مع 8 و3 دقائق. دونك لو ريست بقى لها 0 جور و 7 السوايع باش تدخل. هنايا لا لير ديال الفيزيت تكنيك. دونك حنايا فاش كرينا لي فيكول ما درناهمش الفيزيت تكنيك، ما دخلناش فوقاش غدير لا فيزيت تكنيك ولا هادي. دونك سون فيزيت ما فيهاش، ما دخلناش المعلومه ديال لي فيزيت تكنيك. هنايا كذلك ديال لاسيرونس، الا دخلنا راه كتعطينا، ما دخلناش كتعطينا سون اسيرونس للطوموبيل. كنهبطو لتحت كنلقاو لي زالير ديال لي زانترفونسيون. دونك لي زانترفونسيون اللي كريينا هنايا. دونك في هاد لوكا ديالنا حنا عندنا رونو كليو 4 الفيدونج غيسالي لها في 4100 كيلومتر. لو ريست دونك فتنا حنايا ب 100. دونك دابا تقريبا الكيلومتراج ديال الطوموبيل هو 4200، يعني فتنا الفيدونج. هنايا لي زالير ديال لوتوريزاسيون ديال لا كارت غريز ديال الطوموبيل، ديال لوتوريزاسيون ديال السيركيلاسيون، الايماتريكولاسيون. دونك هنايا لي ريزيرفاسيون كيعطيك لي ريزيرفاسيون ابتداء من اليوم للمستقبل، وكيعطيك لا دات اللي قريبه وهو هابط للبعيده. دونك هاد حنا عندنا غير ريزيرفاسيون كاين في لو 1 1 2020. داكوغ، هذا هو الطابلو دو بور ديال لابليكاسيون. من بعد ما كنانستاليو لابليكاسيون اول حاجه كندخلوها في لابليكاسيون هو المعلومات ديال لاجونس ديالنا. دونك كنهبطو لتحت كنلقاو بارامتر، كنكليكيو على اجونس. هنا كندخلو السميه ديال لاجونس ديالنا، لادريس، لا فيل ديال لاجونس، الكود بوستال، جي اس ام دونك نيميرو التليفون الاول ولا نيميرو التليفون الثاني، الفيكس والفاكس وليمايل، وهنا اللوغو ديال لاجونس. هنايا لي زانفورماسيون ديال لو ريبريزونطون ليغال ديال لاجونس. هنايا كنهبطو كنلقاو لي زانفورماسيون ديال لا فاكتور. وهنايا لي كونديسيون جينيرال. دونك هنا كنامبورتيو الفيشي وورد باش يبقى عندنا دونك ديال لي كونديسيون جينيرال. الا بغينا امبورتيوه بهاد البوطون هادي خضرا، وهنا الا بغينا نتيليشارجيوه باش انا نعاودو نموديفيو شي حاجه. هنايا كنامبورتيو ليماج. دونك هاد لي كونديسيون جينيرال اللي خدمنا فوق كنونجسترا ايماج وكنحطوها هنايا باش ملي كنامبريميو الكونطرا في الفيرسو ديالها كيخرج لنا لي كونديسيون جينيرال معاها ريكتو فيرسو. داكور، دونك ملي كنعمرو هاد المعلومات كنديرو فاليدي، كيقولك وي، دونك نديرو وي. دونك من بعد ما عمرنا المعلومات ديال لاجونس كندوزو نعمرو المعلومات ديال لي فيكول اللي عندي في البارك ديالي. دونك كنجيو هنايا كنكريو نوفيل فيكول. هنا كنعمرو المعلومات ديال الماتريكول دبليو، دونك كوم اكزومبل مثلا 188 دبليو. هنايا الماتريكول الا ما كانش ما كنعمروش كنعمروه. هنايا لا مارك ديال الطوموبيل، هنا واحد لا ليست ديال رونو. دونك كنشوفو لي مارك مثلا رونو ولا داسيا ولا فيات. ما لقيناش لا مارك كنكليكيو على بوطون 3، كندير نوفيل مارك وكنعمرو المعلومات ديال لا مارك جديده. مثلا هنايا من بعد ما كنشواجو مثلا رونو كيعطينا هنا لي موديول اللي تابعين لهاد رونو هادي. دونك ليو 4 ميغان. الا ما لقيناش مثلا كذلك الموديول دونك كنديرو كليك 3، كندير نوفيل موديول، كنشواجو مثلا رونو ولا مارك رونو، كنعمرو المعلومات ديال الموديول السميه ديالها بالفرنسي والسميه بالعربيه، كنديرو فاليدي هاديه كتاجوت لنا هنايا. دونك نديرو ميغان 3. هنايا
التصويره ديال الطوموبيل. الا بغينا نامبورطيو مثلا تصويره كنكليكيو على هاد البوطون هادي خضراء، كنامبورطيو التصويره، بغينا نتيليشارجيوها لهنا نحطوها في البيسي، بغينا نسوبريميوها بهاد البوطون هادي. هنايا دات ميزون سيركيلاسيون، دونك تيب ديال الكاربيرون ديزل ايسانس ولا الكتريك هيبريد، دونك لو نومبر ديال البلاص، الفيتاس، الكاربيرون واش ريزيرف 1/4 1/2 3/4 البلان. الكيلومتراج باش دابا دخلناها، دونك مثلا نديرو بالباب ديال 300 كيلومتر ضربات. الكولور غندير مثلا كوم اكزومبل بلو. الكيلومتراج مويان جور هادي للصراحه ملي كنكريو الطوموبيل تجي كليون، هادي غير باش كتعلمنا مثلا ملي كيرجع وكنديرو الكيلومتراج دو الروتور، كتعلمنا كتقولنا راه فات المويان جور اللي درتي نتا، الا بغيتي تزيد عليه ولا لا، المهم غير كتعلمك، هي كتعلمك كتعطيك واحد في الجيم كتعطيك شنو شحال باش فات الكيلومتراج مويان دو جور. حيت مثلا ميمكنش نكري لواحد الكليون مثلا طوموبيل نهار ويضرب بها 1000 كيلومتر، وانا كريتها له مثلا كريتها له ب 200 درهم، دونك ما نربح، راه دخل لي في البيدون تخلي بزاف د الحوايج. هادي غير باش هادي غير معلومه كتعطيها لك وصافي، بغيتي تعتمد عليها تعتمد عليها، واش تعتمد عليها كتخليها. الكود كولور ديال الطوموبيل، بري دو لوكاسيون نهار دو جور شحال باش كتكريها، ليطا اون بارك. هنايا مثلا لا صراحه هاد الفوندي ملي كنديرو في الموديفيكاسيون كنديرو فوندي، يعني مثلا صافي بعنا الطوموبيل كنديرو لها فوندي، وكنهبطو لتحت كنلقاو بلا درت لنا هاد انفورماسيون دو فونت، دونك كنعمرو لاشتور اللي بعنالو البري ديال الفونت باش بعناها، دات اوتوريزاسيون دو روتري، دات ديال الفونت، ليدونتيتي ديال لاشتور. دونك هنا كنسكانيو سي ار ريكتو ولا فيرسون، المهم اللي بغيتي تسكاني هنايا لوتوريزاسيون دو روتري الرولage، غير باش لابليكاسيون كيبقى فيها الارشيف ديال هاد لي دوني هادو، فوق ما بغيتيهم كتجيو تيليشارجيهم. دونك حنا في هاد لوكا غنديرو اون بارك. هنايا اوبسيرفاسيون، اي معلومات بغيتي تدخلهم. هنا لي زيكيبمون لي زاكسيسوار ديال الطوموبيل، واش مثلا فيها كليماتيزاسيون كريك اكسيتيرا، دونك كتكوشي اللي فيها واللي مفيهاش كديكوشيه. هنايا لي بابي ديال الفييكول، هنا لا دات ديال لوتوريزاسيون ديال ايماتريكيلاسيون ولا سيركيلاسيون، لا فاليدي ديالها فوق شهر السالي، كذلك الكارت غريز. هنا كنسكانيو لوتوريزاسيون كارت غريز ريكتو فيرسو، كنسكانيو باش كيبقى عندنا حيت لابليكاسيون خاص تارشيفي لنا لي دوني فوق ما بغيناهم، كندخلو للفييكول ونتيليشارجيو ونامبريميو اللي بغينا. داكور. هنا لي زانفورماسيون ديال لاشطا، فين شرينا الطوموبيل، دونك رونو مثلا شرينا في لا ميزون دو رونو، البري مثلا فييكول شريناها ب20 مليون، عطينا افونس 10 المليون اكزومبل بسيطة، على 80 موا، دونك اوتوماتيك كتعطيناها باغ موا. شحال كتجينا 1250 اللي كنخلصو باغ موا، لو ريست اللي بقالنا على 80 موا، دونك بقات فيه 1250 درهم كنخلصو كل شهر. هذا الطاشا هذا برومي تريت فوقاش القطع ديال اول شهر، صافي كنعمرو المعلومات. داكوغ نديرو فاليدي. هنايا بالنسبه لي فييكول سو لوكاسيون، يعني كرينا الطوموبيل من عند واحد لاجونس اخرى، كنخشيو هاد سو لوكاسيون باش كنجيو نكريو فييكول، كنهبطو لتحت كنلقاو درتنا انفورماسيون لوكاسيون لاجونس بروبريتير. دونك هنايا كندخلو المعلومات ديال السوسيتي اللي كرات لينا الطوموبيل. الا ما لقيناش كذلك كنديرو كليك دروا، كنديرو نوفي سوسيتي وكنعمرو المعلومات اللي اساسيين هما السميه ديال لاجونس والسميه ديال الجيرون، كنديرو اوفير كنديرو فاليدي وكدوز. دونك كتاجوت لك هنايا وكنشوازيوها، دونك مثلا كوم اكزومبل عيش فور لي بري دو لوكاسيون شحال باش كراوها لنا مثلا هاد لاجونس هادي، وهنا نسكانيو مثلا اي دوكيمون اللي بغيتي. دونك لاسيونس ديالها تبقى عندك مثلا حتى الى كليون جات ولا شي حاجه كلشي كيبقى عندك هنا كوبي ديالو. دونك فهاد لوكا حنا ديالنا ما نديروش سو لوكاسيون، نديرو فييكول عاديه فاليدي وي. دونك تكرياتنا لا فييكول. هنا لا ليست دي فييكول اللي هي هنايا، كنشوفو هنا لا ليست ديال لي فييكول اللي اون بارك، يعني اللي عندي في البارك ديالي. كتشوفو الماتريكول، المارك، الموديل، كاربيرون، فيتاس، كليما. دونك اهم حاجه الكريدي، شحال بقى شحال مازال في كريدي ديال هاد الطوموبيل هادي بالنسبه لافونك. دونك مازال لي في هاد الحاله مازال ما تقطعش الشارجي. بغينا نموديفيو كنكليكيو على البوطون هادي، بغينا نسوبريمي وكنديرو سوبريمي هنايا. داكور. هنا لي اون سيركيلاسيون يعني اللي خارجين، هنايا لي اون بان يعني فيهم مشكل اكسيدون. دونك الا كيدير لنا واحد الاكسيدون دابا تشوفوه من بعد، هنا ما كتبقاش باينه الطوموبيل في اون بارك ولا هنا كتحط فوندو. هنايا كيبان لنا ليست ديال لي فييكول فوندو، هنايا كنشوفوهم كاملين كيتجمعوا هنايا. دونك اون بارك اون سيركيلاسيون هنا كيتجمعوا كاملين في الضوء. هنا بغينا نرشيو على مثلا الماتريكول اللي كيبدا
واحد 8 ولا اللي كيبداو بواحد. دونك الريشيرش هنايا الا بغينا نكسبورتيو الاكسل ولا البي دي اف نامبريمو ولا نامبريمو. هاد البوطون هادي ديال ان كلي سو لوكاسيون. دونك الا كنا مثلا كاين واحد الفيكول سو لوكاسيون راه ما كتبانش هنايا حتى كنكوشيو هادي باش كتبان. دونك باش نلقى الصدعه حنا حتى حيت حنا كنجيرو البارك ديالنا. دونك واخا نكريوها ما تبانش حتى نكوشيو هادي كوشيناها راه كيبان غير ديال البارك ديالنا. سويفون هنايا كانت الليست طويله راه دونك كتحط لك مثلا 10 ولا 6 هنايا وكتعطيك الباج سويفون باش تشوف الباج سويفون. من بعد ما كريينا الفيكول ثاني حاجه كندوزو ليها هي لا فيزيت تكنيك ديال الفيكول. هنايا كنديرو لا ليست ديال لي فيزيت تكنيك كيعطينا لا ليست ديال 2019 كيعطينا كامله سينو ديال 2018 كنشوفو اللي بغينا ولا كترشيشي بار سونتر ولا بار ماتريكول وكيحط لك. فهاد لوكا مثلا كاين الماتريكول هذا الموديل داسيا لوغان درنا لا فيز في لو 24/12 غتسالي في لو 24/12/2020. المونطون شحال باش تقامت علينا دابا حنا نكريو فيزيت تكنيك جديد من هاد الطوموبيل اللي كريينا. داكوغ دونك السونتر مثلا غنسميوه السونتر مثلا ديال في اك. المهم السميه ديال السونتر. ليدونتيفيون ديال الكونترول عمرناهم ولا ما عمرناهمش ماشي اوبليغاتوار. لي اوبليغاتوار هما هادو بالحمر. numéro d'autorisation, la date ديال la visite فوقاش درناها. لا دوغي دونك نديرو مثلا نديرو مثلا 6 موا اكزومبل وصافي. البري مثلا غنديرو 400 درهم. لو كونتاكت ديال السونتر دونك النيميرو ديال السونتر باش من بعد الا بغينا نتصلو بهم ولا شي حاجه. لوبسيرفاسيون هنا كنسكانيو لا فيزيت تكنيك اللي درنا كتسكانيها وكتبقى عندك هنايا نهار المهم تجلاس ولا شي حاجه يمكن لك تعاود تيليشارجيها وتامبريميها. هنا الفيكول اللي درنا له لا فيزيت تكنيك دونك هنايا واحد لا ليست كيعطينا لي فيكول اللي عندنا. سينو كنديرو 3 بوان ونشوفو نغوشاشو على هاد الطوموبيل هادي اللي بغينا وكيعطيك حتى هنايا كيعطيك مثلا هذا مثلا راه مازال ما درناها حتى فيزيت تكنيك ولا الا كانت درت راه كيوقف فوقاش كتسالي وتختارها. مثلا نختارو هادي حنا اللي يلاه كرييناها دوبل كليك عليها وكتعطينا اوتوماتيك. هنايا الا بغينا نسكانيو شي حاجه اخرى صافي داكوغ كنديرو فاليدي وي. دونك ندوزو دابا لاسيرونس. هنايا لا ليست ديال لي زاسيرونس اللي عندنا دونك اللي درنا. دونك مثلا اسيرونس اكسال النيميرو ديال البوليس ديالها لو نومبر دو فيكول اللي ماسيوريا حيت كيكون مثلا كديرو اسيرونس فلوت. داكوغ دونك لا دات اوبيراسيون دات ديبي لا ديوري دات فان اكسيتيرا. دونك نكريو واحد لاسيرونس جديد هنا ريشيرش بار اسيرونس سميها ولا بار نيميرو دو بوليس ولا بار اني. دونك هنا مثلا ممتدة هادي حتى 2020. داكوغ دونك نكريو واحد لاسيرونس جديدة غنسميوها اسيرونس. دونك السمية ديال لاسيرونس اكسال اكزومبل نيميرو دو بوليس مثلا واحد جوج تلاتة أربعة شي نيميرو دو بوليس. المهم حنا دابا كنديرو اكزومبل وصافي. داكوغ دات دوبيراسيون فوقاش درنا لوبيراسيون. دات ديبي دو لاسيرونس فوقاش بدات لاسيرونس. لا ديوغي ديالها وفوقاش غتسالي. البخي شحال خلصنا مثلا نديرو 4000 درهم. داكوغ الكونتاكت ديال لاسيرونس والاوبسيرفاسيون. دونك ملي هما ديال لاسيرونس اوبسيرفاسيون لقينا شي حاجه هنايا نسكانيو لاسيرونس مثلا ونحطوها هنايا تبقى عندنا. ثم مثلا تجلات شي حد عطينا الطوموبيل ديال لاسيرونس عندنا ممكن نعاودو نتيليشارجيو هنا ونامبريميوها. هنايا الا كنا مثلا دونك الفيكول اللي بغينا اسيريو نديرو مثلا 3 بوان هنايا هادي ما عندها حتى اسيرونس نديرو مثلا هادي كنديرو لا اجوتي هيدزات. الا كنا دايرين اسيرونس فلوت دونك نزيدو لي فيكول اللي تابعين لهاد النيميرو د البوليس هذا. هنايا الا كانت شي اوتر بياس جون اخرى دونك صافي كنديرو فاليدي وي. داكوغ دونك هي تكريات موديفيكاسيون هاد البوطون هادي و سيبريسيون بهاد البوطون. من بعد ما كريينا لاسيرونس كندوزو لا ليست ديال لي زاجونس. دونك الا انتبهتو معايا فاش كنا كرينا واحد الفيكول كرينا واحد الفيكول جديده ودرنا كلشينا سو لوكاسيون كنهبطو لتحت كيعطينا لي سوسيتي اللي كراو يعني اللي كرات لينا. هنا لا ليست ديال هادوك لي سوسيتي اللي كراو لينا. الا بغينا اجوتي وحده جديده كنكليكو على اجوتي كنعمرو السميه ديال لاجونس مثلا الجيرون مثلا كنديرو السميه ديالو. داكوغ كنديرو فاليدي وي. دونك من بعد ما كرينا كاين مثلا نمشيو نكريو واحد فيكول ديال سو لوكاسيون غنكوشيو سو لوكاسيون نديرو مثلا دونك باش المهم حنا نفرقوها وصافي. دونك سود دونك كريو مثلا هادي فيات نديرو مثلا داسيا دونك لوغان. داكوغ دونك كنكريو 300 درهم.
كريناها حنايا ب250 درهم عند لاجونس اللي كرينا دابا بريكي مثلا. داكوغ دونك هاد المعلومات اللي راس الطوموبيلات نديرو فاليدي وي. داكوغ هنا ما عطاتناش الطوموبيل اللي كرينا حيت ما كوشيناش ان كلي سو لوكاسيون. دونك ملي كوشينا هي كتعطينا دابا الطوموبيل، هي ما عندهاش كريدي حيت ما تابعاش لينا هي الطوموبيل. داكوغ دونك هنايا ليست ديال لي مارك ديال الطوموبيلات و ليست ديال لي موديل ديال الطوموبيلات. دونك من بعد ما سالينا مع لي فييكول غندوزو دابا لي كونطرا. كليك على كونطرا نشوفو لا ليست ديال لي كونطرا اللي عندنا. دونك لا ليست كنغوشيرشيو فيها باغ فييكول. مثلا بغينا ندخلو مثلا واحد الطوموبيل نشوفو مثلا غنديرو هنا تو نشوفو مثلا ما بين هاد البيريود وهاد البيريود شحال مرة تكرات ولمن تكرات، ولا ندير واحد في اليوم مثلا نديرو مثلا هكايا. دونك على وي كنشوفو مثلا شحال مرة كان عندنا في هاد البيريود وهاد البيريود هادي. ما بين هاد البيريود وهاد البيريود كنشوفو مثلا الطوموبيل كلي كرا والبيريود وشحال باش كاين هنا ولو غيست في كل وحدة، وممكن نعرفو الكريدي ديالو شحال بقى ليه. داكوغ نكري واحد كونطرا جديدة. حنا دونك هنا كتعطينا الكليون. دونك لو كليون اللي بغينا نكريولو هي نديرو 3 بوان نغوشيرشيو عليه هنايا بار نو مثلا ولا بار سي ان ولا هادي. دونك ندير دبل كليك على مثلا سامات. البيرمي ديالو ها هو هنا كتعطينا واحد المعلومة فوقاش غيسالي باش كنتابعو، حيت ضروري ميمكنش نكري واحد السيد والبيرمي ديالو سالا ولا شي حاجة. داكوغ دونك كندوزو هنايا لي زانفورماسيون ديال الكونطرا. النيميرو دو كونطرا دونك اوتوماتيك كيتجينيرا 3/2019. لا دات ديال الكونطرا ولا دات ديال سورتير. دونك هنا دات كونطرا هي دابا فوقاش درنا الكونطرا. دات سورتير فوقاش يخرج بالطوموبيل. دونك مثلا غنديرو الانتهائية. داكوغ ليو ديال الكونطرا منين غيخرج. ليو اوتوماتيك كيجبدو كيعطيك زعما باغ ديفو كيعطيك ديال لاجونس، وممكن تموديفيه نتا عاوتاني عندك الحق باش تموديفي. داكوغ لا ديوغي شحال بغا يكري عندنا مثلا غنديرو بغا يكري عندنا 3 جور. lieu de livraison و lieu de récupération. الماتريكول الطوموبيل اللي بغا يكري هنا كيعطينا غير الطوموبيلات اللي كاينين في البارك، اما اللي ما كاينينش ما كيعطيوناش هنا. يعني اللي مثلا خارجين في سيركيلاسيون شي حاجه راه ما كيعطيناش هنا كاينين. داكوغ نديرو 3 بوان باش نقلبو عليهم. مثلا نديرو مثلا هادي ديال سو لوكاسيون هي اللي بغينا نكريو مثلا داسيا لوغان. كيلومتر ديال الديبار راه جبدنا حيت فاش كريناها درنا لها غير واحد. دونك جبدنا هادي. دونك شوفو نختار شي وحده اخرى. هادي 300 مثلا هي الديبار ديالها اللي واصله دابا. كانت تبدلات كنموديفيو هنا اوتوماتيك هو كيموديفيها في الفييكول. دونك نمشيو لهادي ديال سو لوكاسيون نديرو مثلا هادية 900 مثلا. البري دو جور كيجبدو من هداك البري اللي درنا باش كنكريو النهار. داكوغ دونك الروميز الا بغينا نديرو واحد الروميز نديرو واحد الروميز طوطال ديال 50 درهم. الكاربيرون ديبار كيجبد لك الكاربيرون ديال الفييكول اللي كاينه دابا. داكوغ نديرو حنا واحد على 40 €. الكارونتي واش عطانا شيك المهم. دونك شنو اللي عطانا كتكتبو هنايا. التيب ديال البايمون ديال لافونس واش اسبيس شيك كارت بونكير فيرمون. دونك نديرو اسبيس ونديرو مثلا عطانا. دونك التوتال هنايا 850 درهم. نعطيو مثلا نديرو مثلا عطانا 500 درهم. لو غيست راه بقالو 350 درهم ليطا اونكور، يعني مازال ما رجع باش نديرو هاد الغوتو. هنا ديال دوزيام كونديكتور نختارو. دونك سينو الا بغينا نخليوه فيد نخليوه، سينو بغينا نختاروه نفسو كنختاروه نفسو. داكوغ هنايا ليكيبمون ديال الاكسسوار ديال الطوموبيل. دونك الا عطينا مثلا الطوموبيل فيه كريت ولا دوكيمون سياج ديال بي اكسيتيرا. دونك هنايا برولونغاسيون هادي ما كنعمروها حتى الا كان مثلا عطينا الطوموبيل صناعينا في الموديفيكاسيون. دونك قال لي راه بغيت نزيد واحد 4 ايام كنجيو كندير له بلا بغا يزيد 4 ايام. ولكن علاش درنا حنا بخي جورني هنايا حيت ممكن مثلا نكريلو البيريود الاولى بواحد 300 درهم ابخي مثلا زاد وبغيت نقص له. انايا قال لي غدير معايا تنقص لي هذاك النهار. دونك نحسب له مثلا 250 درهم النهار كندير لها 4 ايام الاخرى كندير لها 250. يعني مثلا 3 ايام الاولى غنكريوها ب 300 درهم و4 ايام الاخرين اللي متابعه كرينا له مثلا ب 250 كنديرو لها اجوتي وكتاجوتا. دونك حنا مثلا يلاه كرينا كونطرا ما نحتاجوش برولونغاسيون. يعني الا بغينا نسكانيو شي حاجه دونك ديال كارونتي ولا اي حاجه بغينا نسكانيوها هاد المعلومه هادي كتعطيها لنا الا كانت طوموبيل سو لوكاسيون. دونك الا ما كانتش الا كانت الطوموبيل ديالنا راه ما كتعطيناش هادي. هنايا كتعلمك دير لها شحال باش كريتيها في لاجونس. سينو كانت مثلا تموديفيات تموديفي البري كتموديفيه كدير مثلا الا كريتها مثلا 270
داكوغ. دونك نديرو حنا نخليوها 250 وكتبنا 300 درهم، غنديرو فاليدي. اول افيرتيسمون عطانا قالك بلي الفاليدي ديال لاكارت غريز ديال الطوموبيل غيسالي اليوم. دونك كيقولك واش بغيتي تكمل ولا لا، كيعلمك. تقدر مثلا انت ما دخلتيش المعلومات الجداد ديال لاكارت غريز، هذاك الشيء علاش حنا كنقولك واش بغيتي تكمل ولا لا، كنعلموك. ديال لوتوريزاسيون فوقاش غتسالي كنديرو وي. هنايا كيقولك صافي واش بغيتي تفاليدي الكونطرا، كنقولو له وي. داكوغ. دونك ها هو داز. هنايا كيعطينا واش بغينا نشوفوا الكونطرا، بغينا نامبريميوها ديريكت، بغينا نحطوها بي دي اف نشوفوا حنا الكونطرا مثلا. دونك هنايا كيعطينا اللوغو ديال لاجونس والمعلومات ديال لاجونس. الكونطرا دو لوكاسيون دو فواتور نيميرو 3 sur 2019. لي زانفورماسيون ديال الكليون بالعربيه وفرونسي. هنايا دوزيام كونديكتور بالعربيه وفرونسي. داكوغ. هنا المعلومات ديال الطوموبيل، دونك رقم السياره، العلامه دونك لا مارك، ليو دو ليفريزون، دات روتور فوقاش خصو يرجع، فوقاش خدا الطوموبيل، نومبر بلاص اوطو دونك عدد الاماكن في الطوموبيل، لا ديوغي دو لوكاسيون شحال 3 ايام. هنايا نومبر دو برولونغاسيون كيكون خاوي يعني النقاط حتى الا بغا يعمرو هو بالستيلو، يعني الا كان صونع ليكو بعيد كيعمر هو بيدو مثلا، وكيدير فوقاش غيرجع، يعني غيزيد على لا داتا هادي شنو فوقاش غيرجع. سينو الا كنتي عاود عمرتي له با برولونغاسيون راه كيعمروها الجوج هادو. هنا التيب ديال الكاربيرون، دونك في هاد لوكا ديزل عطيتها له بواحد على 4. الكاربيرون دو روتور مازال ما رجع باش تعمر. الكيلومتراج ديال الديبار 900. الكيلومتراج ديال الروتور مازال ما رجع باش نعمروه. هنا لي طاد فيكول ديال لا ليفريزون و الرومي شحال درنا له، لوغمونطاسيون الا كنا زدنا عليه شي حاجه بالنسبه هذا للروتور. بالنسبه لي مثلا كان فات كيلومتراج موان جور، دونك الا بغينا نزيدو عليه سينو لا هكاك كتبقى زيرو. دونك البري دو جور شحال باش كيرناها له، البري توتال. هنايا كان كيوقع مول الوكاله، راه كيوقع الزبون. نشوفو الفيرسو ديال هادي. دونك هنايا لي كونديسيون جينيرال. هنايا هادي اللي هضرنا عليها، ديك اللي كتحطها ايماج باش اجوتي لاجونس. داكوغ. ها هي دابا دونك لا ليست ديال لي كونطرا. دونك مثلا عندنا هي دونك 3 sur 2019. دونك كونطرا اون كور. هنايا كنريشيرشيو ما بين هاد لا دات وهاد لا دات اللي اون كور، وكنشوفي مثلا الكليون ولا الفيكول، كنشوفو مثلا ما بين هاد لا دات وهاد لا دات. هنايا الا كلشينا فاكتوري يعني كنشوفو لي كونطرا اللي تفاكتورا. هنايا الا كلشينا نون فاكتوري كيعطينا لي كونطرا نون فاكتوري. داكوغ. لهنايا لي كونطرا روتورني، هنا غير لي اونكور يعني مازال ما رجعو، هنا اللي صافي رجعو دونك روتورني. دونك هنايا كنشوفوها هنايا مجموعين كاملين دونك روتورني و اونكور. هنا كيعطيك لو ريست ديال الكونطرا شحال الفلوس مازال كتسال فيه، دونك 600 درهم. هنايا 350 درهم كنسالو. بغينا نموديفيو هادي، بغينا نسوبريميو هادي. داكوغ. دونك دابا نعتبرو مثلا شوف دابا نديرو هذا دابا مثلا راه اليوم خصو يدخل مع 8 نقولو دخل دابا. داكوغ. دونك كنديرو كليك دغوا، يا غندخلو نموديفيو هنايا ونديرو غوتورني، هو يعطينا الكيلومتراج فين باش ترجع. دونك كيعطينا اوتوماتيك شحال ضرب في النهار، كيلومتراج ان كيلو باغ جور. وكنشوفو سيبليمونتير شحال زاد عليه على داك الموين حنا درنا. الكاربيرون باش ترجع مثلا بلان ولا واحد على 4 ولا شنو، ولوغمونطاسيون الا انت انتبهنا بلا فات بزاف يعني زدنا ليه شي حاجه دونك كنقيدوه هنايا. داكوغ. ولا كنجيو مثلا كنديرو كليك دغوا، كنديرو غوتور فيكول وكنعمرو هاد المعلومات. دونك كنديرو فوقاش رجع دابا مع 46 من 49 بلوطو. دونك الكيلومتراج ديال فان عطيناه له حنايا ب 4000، غيكون رجع مثلا ب 4700 مثلا ضرب. دونك ضرب 350 كيلومتر باغ جور، ما زادش على داك الموين درنا. حنا نديرو مثلا ضرب 5000 وي. دونك ضرب في النهار 850. دونك في هاد لي جور هادو كاملين راه زاد على الموين، زاد 1000 كيلومتر لمدة كاملة. المونطون توتال دونك هو 600. لافونس كان عطانا ما عطانا والو. هنا ريغلومون شحال دابا ريغلا يعني عطا مثلا 600. داكوغ. دونك لو ريست عندو زيرو. كنديرو فاليدي وي. يمكن نعاود نشوفو الكونطرا نشوفو شنو زاد فيها. دونك هنايا دونك الكاربيرون ديال ديبار ريزيرف، الكاربيرون ديال روتور ريزيرف. رجع بالريزيرف طو. دونك رجع بخمس كيلومتراج دو روتور 5700. دونك تزادو دوك المعلومات. هنا كون درنا برولونغاسيون غيزيدو يعمرو هاد الجوج ديال البرولونغاسيون.
من بعد ما درنا فالي ديال الروتور ديال الكونطرا، دونك ما بقاتش الكونطرا هنا في اونكور، كنلقاوها في غوتورني. داكوغ. رجعوا دابا للكونطرا اللي كرينا قبيله، بغينا نامبريميو التصريح القبلي، كنديرو كليك دغوا كنلقاو هنا ديكلاراسيون بريالابل، نكليكيو عليها هنايا، كنديرو امبريمي، غنحطها في بي دي اف باش نشوفوها. داكوغ، امبريمي، نحطوها في البيرو. دونك ديكلاراسيون. دونك هذا هو التصريح القبلي لكرأس بدون سعر، كيعمر لنا التصريح كامل، دونك الاسم العائلي، الاسم الشخصي، رقم البطاقة الوطنية، جميع المعلومات والمعلومات ديال لاجونس اللي كراتلو. يمكننا عاوتاني نامبريميو مثلا الا كان لو كليون سوسيتي وبغى اتيستاسيون، يعني السوسيتي بغات اتيستاسيون بلا كرينا لها ما بين هاد البيريود وهاد البيريود. في هاد لوكا هاد الكليون هذا ماشي اونتربريز، حنا نمشيو نشونجيو لو كليون، كليون ولا كليون نجيو هاد لو كليون هذا نديرو مثلا بروفيسيونيل، نديرو مثلا نون سوسيتي ريش فور دي لا فيل غابا. هادو من المعلومات الاساسيين ضروريين. دونك كنديرو فاليدي. الا بغينا هنا نامبريميو لو كليون يعني المعلومات ديالو ممكن نشوفوهم بعجاله. دونك هنايا المعلومات هنا إلا مثلا سكانينا الكارت ناسيونال ريكتو فيرسو البيرمي والباسبور. داكوغ، نرجعو دابا للكونطرا، ليستي كونطرا، نديرو اتيستاسيون، حتى هي نسجلوها في بي دي اف، الا كانت لامبريمونط راه كتمبريمي ديريكت. دونك نديرو اتيستاسيون. كذلك يمكننا نامبريميو لونغاجمون، شنو هو تشوفوهم كاملين في خطرة. لونغاجمون، اتيستاسيون ولونغاجمون. بالنسبة للاتيستاسيون هاكا كتخرج اتيستاسيون دو جوستي مستر الله الصمد. دونك جيرون لا سوسيتي هادي اتيست كو لا سوسيتي الثانية. هنا علاش خاوية هادي؟ دونك حيت لادريس مكايناش، ما عمرناش لادريس ديال لا سوسيتي، كان عندنا عمرها باش كتخرج هنايا لادريس ديال لا سوسيتي. لا كوسيون ديال داسيا لوغا ماتريكول هادي بوغ ان مونطون دو 300 درهم تي تي سي بار جور كومبري لو سيرفيس دون لا دات، ما بين هاد لا دات وهاد لا دات هادي، وكنامبريميوها وكنعطيوها ليه. هنايا بالنسبة للالتزام بالعربية كيخرج، دونك انا موقع اسفل السيت هذا الحامل هادي، دونك كيشهد ويلتزم على نفسه بانه كيتحمل جميع المسؤولية ديال الطوموبيل اللي كرا ما بين هاد الالتزام هاد التاريخ الى تاريخ هادي التي هي في ملك مثلا الوكالة هادي، كيسني ليها. دابا نرجعو اللي بغينا نكسبورتيو لا ليست للاكسل، نحطها مثلا في البيرو لا ليست ديال الكونطرا. دونك نشوفو شنو خطرنا هنايا. دونك دوك لي دوني حنا ممكن نخدمو عليهم في الاكسل، نديرو واحد الكالكول ولا نموديفيو اي حاجه. دونك عندنا الحق نديرو اي حاجه، دونك نكسبورتيو لي دوني ونخدمو عليهم كيف بغينا. دونك نكتفيو بهذا القدر، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي باش نكملو الشرح ديال لابليكاسيون.